واحدة من الحاجات اللي احنا مش بناخد بالنا منيها واحنا بنتكلم مع كل الناس وخاصة عند المصريين هي فكرة انك تخلي بالك من الكلمة اللي بتقولها. كلام كتير بيفقد معناه، كلام كتير مش بيبقى مفهوم بالنسبة لنا او مش بنحس بالقيمة بتاعتها. زي مثلا حد بيجي يقول لك ايه، انا اسف، اكيد مش هتحس بالاسف فعلا اللي عنده، ولكن تبص تلاقي ان في ناس فعلا عندهم الاسف ليه معنى. عارف امتى تحس ان الاسف بتاعه ليه معنى؟ لما يكون هو الشخص ده مش بيقولها كتير. هتبص تلاقي ان الشخص ده اول ما يقول لك كلمه اسف انت وصلتك على طول. زي فكره ان حد يجي يقول لك ابو الصحاب، يا شريكي، يا حبيبي، يا صديقي، يا خلي. لما يجي يقول لك الكلمه دي هتبص هتلاقي ان انت بتحس بيها. امتى؟ لما يكون بيقولها لواحد بس. كنت بتناقش مع محمود في الحته دي او كان بيتكلم معايا فيها، فبيقول ان ناس كتير مش مهتمه ان هي تخلي بالها من الكلام بتاعها. الكلمه اللي انت بتقولها بتفرق، ولو ما كنتش الكلمه تديها الوضع بتاعها وتديها المعنى الاساسي بتاعها بتفقد قيمتها. حتى لو كلمه بحبك، ناس كتير بتقول بحبك، بس يا ترى هل فعلا بتحب؟ ناس كتير بتقول يا صاحبي، بس يا ترى هل انت صاحب صح؟ وده السؤال. خلي بالك من كلامك لان الكلمه بتحاسب عليها. زي كده مثلا زمان كنا بنقوله لسانك حصانك ان صنته صانك. الكلمه بتتحاسب عليها، فخلي بالك من كلامك. سلام.